فلوس حلال ما عندي، فلوس حرام عندي. يفيدنك يفيدنك، ما يفيدنك انا هذا اللي عندي. هسه ايش راح تسوي انت؟ ماكو حل قدامي، بقى بس اروح لانوار. تروح لانوار؟ ايه. لك بابا انوار كله شغله حرام، انت جاي تسوي؟ ما عندي غير وسيلة حسين، متواجد اقول لك وصلت بي لي جاي. لك حسن افتهمك والله، بس مو تروح لانوار. حسين انت اخويا، اروح لانوار بعد ما عندي اي حل. روح خلي ورطك روح. صار خامس مكالمة ادق عليك انور جاوب. اهو من هذا؟ يابا والله لا هذا خبرني، ما ادري شو يريد. استغفر الله. الو ها حسن، شو تريد؟ يا خيي محتاجك بشغله ضرورية حيل. راح ادزك العنوان، تعال نفس المكان. يلا ماشي، دز لي هسه جايك علياني. يلا منتظرك. يا اخي غير لح، ماكو هيج بشر.